أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أعرف شيء عن المكان، بس اللي أعرفه مكان كبير ومهجور. هذا مال الجيتار. منو كان معصب ودقه هني؟ يلص. كل مرة أقول ما بغامر في الصيف، بس بسم الله. شوف هني دمية دميتين، مستحيل في هالمكان بالذات هني دميتين. أكثر. شوفوا هاي شو علويها وراسها تيب لزقة. بحاول أطلعهم برا وأشوف. هني تحت بعد دمية. ما أقدر. بسم الله. بتأكد إذا فيهم شيء أو لا. دقايق بس ثبت الكشاف. لا، ما فيهم شيء. بسم الله. هاي دني يستهبل يدقدق. ترى بزخها. ها
حر. تو كنت واقف هناك لمحت شي هني. شوفوا كم من مصباح. احس حد يمشي وراه. المهم شوفوا. وكم مرة احاول اصور ترى يعلق. ما اعرف ليش ما ينزل. ما ادري لو هالسناب بينزل عندكم او لا. شوفوا كيف رابطين الكيسة ربط وفي سائل او ما اعرف شو هذا داخل. مسكه بيدي بس ان حد متعمد رابط الكيس، يعني مو بتعلق بسبب الهواء او شيء، لا هذا ربط متعمد. وهاي للمسابيح. بتأكد منهم يوم بخلص. كرسي الساحر. ممر السعادة. طبعا يقولكم في مكان مهجور إذا تنظر إلى المرايا إشاعات أنه يمكن تشوف شيء، ولكن أنا قلتلكم إشاعات ما في شيء عادي. يعني بلف بتم الطالع. اللي يركز على أي شيء يخبرني. بسم الله. هناك بصير. عيش شكل الدق هني يستوي. دق طبول. في أصوات هناك. هاي منو؟ منو؟ شيت المنظر. والله اني تذكرت تايلاند شي. يا جماعة عن الأصوات صدقوني أحس حد موجود ويا يتعمد ولا مستحيل. شوفوا بعد أبوي شكل الدق تحضير هني كل مكان. شوفوا
انا بس لو اعرف مصدر الاصوات. شوفوا هني تحت، شوفوا يمكن كان قطو او شيء تحرك، شيء طاح، شيء هذا. انا اتوقع يعني ما اقدر اقول لكم على طول جن او في شيء يحاول يبعدني، بس الله اعلم، كل شيء جايز في هالاماكن. ما ادري شو السالفه. شوفوا على اللي دار وتحت، شوفوا هني شو الموضوع، ما ادري الصراحه، ما ادري شو السالفه. وين دخلت؟ غابة. بسم الله. ما كان في شيء هناك وما في درب، قلت بي من داخل بحاول اشوف. بس شوفوا، تخيلوا ان هاي غرفة نوم جميلة وفيها زجاج وهالمنظر برا، يا سلام. سمعتوا تو عن نهاية السناب صرخة غريبة؟ أحد واقف فوقه، غريبة ليش حد بيوقف فوقه؟ بس شي من دون سبب. هذا ما حد واقف فوقه، ما في شي فوقه، ما في شي. خلاص يا جماعة، أكثر من هالتصوير ما أقدر، لأن فعلا حريت وملابسي خلاص ماي من الحر. الجو ما يساعد، مو ما يساعد، ما يساعد. عدت السناب ولاحظت الزجاج اللي هني يتحرك، بس غريبة ماشي هو. عيدوا انتوا وشوفوا. عدت السناب